السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كمية فريد ودي قناتي. هنبتدي الفيديو بتاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ونسمي الله. النهاردة هنعمل مع بعض كفتة. هنعمل ربع لحمة مفرومة، وهيعمل معانا كمية كويسة يعني تقضي عيلة. ويلا بينا نبتدي الطريقة. معايا هنا هنفرم بصلتين. أنا معايا بصلتين اهو، وقرن فلفل حامي هعملهم في الكبة. بسم الله. بصلتين وسط. طبعا احنا عايزين نوفر، اللحمة بقت غالية والدنيا بقت غالية، حتى البصل بقى غالي، كل حاجة، فاحنا بنحاول نوفر على قد ايه ما نقدر. بصلتين متوسطين هقطع معاهم قرن فلفل حامي او بارد، يعني ده على حسب اختيارك طبعا وعلى حسب ذوقك. تمام. هضربهم كده. انا خلصت. نفضي بقى البصل ناعم بقى كده. هنا معايا بقى البهارات. انا حاطه نص معلقه كركم، جنزبيل باودر، 7 بهارات، بابريكا، بصل باودر، شطه، فلفل. طبعا الشطه على حسب يعني كل واحد وذوقه. تمام. انا هحطهم كلهم كده. احط الملح، وهحط اللحمه، ده ربع لحمه. هحط ايه بقى المكون اللي هيخليها لي تكتر معايا؟ هتحطي معلقتين 3 بقسماط مطحون، بس كده. هو ده اللي احنا هنحطه، وهيزود لنا الكميه وهيخلي طعمها يعني تحفه بجد. يعني طعمها بيبقى جميل جدا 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 يعني. هندعك بقى كويس قوي، ندخل كل المكونات في قلب اللحمه. لازم تفضلي تتعبي فيها قوي كده لحد ما تعمل كده ايه، خيوط رفيعه كده. ادعكي على قد ما تقدري، كأنك بتعجني كده. بصوا بقى انا هعمل ايه. شايفين؟ نعناع ناشف، معلقه صغيره، افركيها كده. ريحه وطعم بقى يعني ما اقولكوش. جربي وعلى ضمانتي والله هتدعي. دعكي برضه كيمة، ريحتها بقى تحفه. خطير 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 والله خطير. خلاص كده.
بتعمل ايه؟ شايفين الخيوط؟ شايفينها؟ انا عايزه بس الخيوط دي كده وخلاص. هناخد بقى كده ونصبع على حسب ما انتي عايزه. بره كده مش لازم بقى ايه بمعلقه وبسيخ ومش عارفه ايه اهو. نحطها كده. شايفين الكميه اصلا الربع كيلو عمل كميه قد ايه؟ انا لو عملته عادي من غير اي حاجه بكورها كده نعملها كده. بتعملي بقى يعني عايزه تعمليها مدوره اعمليها، بس تعمليها اصغر من كده اعمليها على حسب ما انت عايزه. المقاس اللي انت بتحبيه واللي ولادك بيحبوه اعمليه. هكمل انا بقى ايه الكميه كلها وارجع لكم تاني. انا كده خلصتها اهي الكميه زي ما انتم شايفين. هروح بقى احطها على البوتاجاز وادخلها الفرن. انا بحب احط لها ربع كوبايه ميه واحطها على النار من فوق شويه وبعدين ادخلها الفرن. تمام. انا هروح اسويها وارجع لكم تاني. انا كده خلصت الكفته وهي شايفين لا كشت ولا صغرت ولا نزلت دهون. ده انا كمان اللي حطيت لها شويه زيت بسيطه كده، يعني معلقه زيت كده او نص معلقه كبيره، بس ده اللي انا عملته فيها. لكن هي لا كشت ولا جرى لها اي حاجه. انا بس مش قادره امد ايدي فيها عشان سخنه ولسه مطلعاها. يا رب تجربوها بطريقتي وتعجبكم. في الغلا اللي احنا فيه دوت هيبقى موفرين، واحنا محتاجين قوي التوفير اليومين دول، وربنا يتولانا برحمته ان شاء الله، وربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا. واشوفكم الفيديو الجاي على خير باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.